Salam alaikum. Bonjour tout le monde. C'est la première fois que je vais faire une vidéo. J'ai jamais pensé que je vais un jour faire des vidéos pour les publier. Mais vu la situation, je peux pas être passif. Et surtout أنني شفت واحد دو فيديو دي فام ساكن كبار كيمشيو للسوق كيقلبوا في الخضره الخامجه باش ياخدوها باش ياكلوا. والعائله اللي مشات والدري مسكين كيغوت بنادم بقى بدارو عائله بالبيبي ديالها. Donc du coup, j'ai pas pu انني من je peux pas réagir au vu que الا بغينا مابقاوش نشوفو فحال هادشي ونعاونو بضياتنا، خاصنا البلي رابيدمون بوسيبل اننا نخرجو من الكونفينمون. كيفاش غادي نخرجو من الكونفينمون؟ هو انه نحترمو ونلتزمو بالحجر وبجميع الوسائل الوقايه، والديبلاسمون يكون ليميتي بيان سور. بون فيو كو انني كوم ان سيتويان ماروكان اللي كنخاف على بلادي وكنخاف على المغرب وباغي المغرب يزيد قدام، مالغي كاع داكشي اللي كنقولوا عليه وكاع داكشي اللي ما كيعجبناش فيه، ولكن في هاد الازمه حسينا براسنا باننا اوني تري كونسيرني وكاع داكشي اللي كنقولوا على المغرب غير كنقولوه من الفوق، لان الحلقه اللي كتخلينا اننا ندوي عليه بحال هكاك. ودابا بغيت ندير لو مينيموم بوسيبل غير باش نعاون، صديق الا كان هذا غير باش نعاون المغرب ونعاون بلادي باش ولو شويه ديال داكشي اللي عطانا بو امبورط، لاننا قرينا فيه ودرنا فيه كلشي. دوكو il faut agir بنامبورت كيل مويان باش نعاونو، باسكو ماشي غير تبقى مريح في الدار وداكشي راك كتعاون سي فري، ولكن الا كانت عندك شي حاجه تبارطاجيها باش تعاون، ولو تكون الفكره واخا تبان لك بانال غير بارطاجيها والكمال على الله. بون انا جي استراتيجي اللي في هاد لي جور دو كونفينمون، هاد لي دو سيمين اللي دوزنا في الكونفينمون بيان سور كان اناليزي كنفكر كنشوف داكشي، وطاحت عليا واحد الفكره اللي بغيت نبارطاجيها. جو سي با سي الي فوس و الي فغي، مي بون بغيت نبارطاجيها باش ندير شي حاجه ومنبقاش عندي هادشي زعما شادو. بون تو دابور حنايا في هاد لو كونفينمون خاصنا اول حاجه دير وزاره الصحه، سي كو انها il faut faire des tests à domicile, des prélèvements, des dépistages. علاش؟ pour augmenter le nombre de découvertes des contaminés dans un stade moins avancé, c'est-à-dire انهم ما يكونوش بداو لي سامبتوم لي بلي غراف، ولا كانت الا كشفناهم في لو ديبي غيكون عندنا لا شونس دوغمونطاسيون دي غيريزون بلوز إلفي. ما نبقاوش نسمعو بزاف لي مور، لاننا علاش؟ اننا لقينا بدينا كنلقاو لي كونتاميني في واحد لو طون لي زعما ما لا مالادي ما ديفلوباتش. كومون اي بو فير سا؟ خاصهم يموبيليزيو دي بينيفول، les étudiants de médecine 5e année, 6e année, 7e année, les spécialistes, je sais pas, les médecins qui sont les médecins privés, les laboratoires privés, les techniciens avec des expériences, les biologistes, les masters ou les en doctorat اللي خدامين على la biologie moléculaire, la virologie. ياك هادو كاملين خاصهم تموبيليزاو باش نديرو دي بريليفمون ا دوميسيل. اون فوا سي في وغادي نحددو، ستادير ملي غادي نديروها غنوليو نحددو غيوليو عندنا لي بيرسون سان، لي بيرسون مالاد يعني في الديبي د لا مالادي، و لي بيرسون غرافمون مالاد ستادير ils ont contracté le virus. اوكي الوغ هنا غنديرو دو سيباراسيون، خاص الوزاره تحاول دير دو سيباراسيون اللي هما لا سيباراسيون دي مالاد على les personnes qui sont sains, et je dis sains 100% sains. À toutes les personnes 100% sains, il doit trouver un endroit, un espace vert, un endroit, je sais pas, كبير بعيد على la ville, ياك. Il doit confiner les personnes saines, c'est-à-dire dans un endroit qui est préalablement désinfecté, bien équipé, bien équipé, mais équipé باش يعيشوا لا في كوتيديان ديالهم، ياك. و بوركوا با في هاد لي بيرسون اللي عندو الحاله ميسوره يساهم ب 200 حتى 500 درهم يعطيها الدوله باش تعاون، لان دوك لي بيرسون اللي غتعزلهم كاع لي بيرسون اللي غتعزلهم
باغ اكزومبل نقولوا شي 7000 حتى 10000 20000 بيرسون في ان اسباس كبير، يقدروا يعطيو 200 500 على حساب كل واحد والجهد ديالو، وعلى حساب كل واحد و لا سيتوياسيون ديالو. اول حاجه غيحسوا بروح المواطنه لان اللي عنده غادي يعطي. ثاني حاجه لوكو غادي يهبط لانهم في تعطيو يعاونوا بها الدوله، وهي اصلا فاش غادي ديرهم في ديك البلاصه غادي توفر لهم المعيشه ديالهم اسونسيال ياك، وغيكونوا معزولين يعني بعاد على لي مالادي، بعاد على لا مالادي. داكوغ. وهاد القضيه خصها ديرها بارتو دون الغويوم. باغ اكزومبل ان اكزومبل انا عندي تاخذ الجهه تاع بغيتو تبرد فيها الدار البيضاء ستاد، تلقى ان اندغوا في بر شي حاجه شي بلاصه تكون معزوله، وتجمع كاع لي بيرسون 100% سان وتحطهم في ديك البلاصه. داكوغ. في كل جهه دير هاد القضيه هادي ياك. دوزيام دي شوز، une fois غدار هادي جو سي كو سي با فاسيل، ولكن جو كخوا كو في لو موين اللي عندنا هادي هي لا شوز نقدروا نديروها باش نحاربوا بها هاد لا بانديمي. Après la séparation des personnes 100% sains, غدوز les personnes malades. Les personnes malades, اللي خصهم لو تريتمون كومون il va faire vu que les hôpitaux ou اللي ما عندناش وبزاف لي مويان ناقصين عندنا، غادي تسيباروهم لدو بيرسون تا هما لي بيرسون اللي عندهم اللي لقات فيهم فاش دارت البريليفمون بان يلاه بدات فيهم لا مالادي. هادوك غدير لهم كونفينمون في دارهم. كيفاش غدير لهم كونفينمون في دارهم؟ دير لهم كونفينمون في دارهم وغتعطيهم لي سوان اللي خاصهم، غتبريسكري لهم الدواء الا كانت كدير شي دواء، كانت كتخدم بالباراسيتامول، المهم كتخدم بلي كومبليمون اليمونتير بلي زاليمون. ان نيوتريسيونيست اي بروسكري دي ان ريجيم alimentaire sain qui augmenter l'immunité de la personne. D'accord. هادو les personnes saines, c'est-à-dire هادو les personnes اللي يلاه في لو ديبي ديالاش ديال لا مالادي. في هاد لي بيرسون في ديبي ديال لا مالادي يعني يقدروا يقاوموها الا بداو يقدروا يقاوموا لا مالادي ياك. جو سي ديزولي باسكو سا بروميير فوا كو جو في ان فيديو. يقاوموا لا مالادي يعني يقدروا ما خاصهمش رعايه صحيه ولا طبيب باش يقابلهم، يعطيهم شنو خاصهم يديروا وهما غيقابلوا راسهم براسهم في لا ميزون ديالهم. دونك كونفينمون سانيتير دون لور بروبر ميزون. كوم سا غنهبطوا داك الضغط على لي زوبيتو بيان سور افيك ان ميدسان كوتيديانمون اللي بقى يدوز عندهم ويشوف الحاله ديالهم فين وصلت. هادي دو ان. دو دو هادي غدار بوغ لي جون كي سون فور اللي ما عندهمش لي كيتريني ولا ما عندهم حتى حاجه صحتهم على خير وبخير، واللي كونتراكتا لا مالادي في لي دوبي يعني يلا تكونتامينا باقي ما عندو الاعراض لا والو. الثانيين هما اللي غيكونوا في ستاد افونسي اللي عندهم دي سامبتوم اللي بانوا عليهم لي سامبتوم كي سون غراف، صديق وصلوا لليطا انهم عندهم ان بنوموني. باسكو هي ليفي ديالها ملي كتوصل غراف كدير لك بحال عندك ان بنوموني واخا هي اون بنوموني باردون، واخا ماشي بنوموني ولكن كتعطي كتبان بحال البنوموني. دونك عندهم ضيق في التنفس، الحراره، صديق اي بوف با بوجي دون ان ستاد فريمون افونسي، وصلوا لليطا كريتيك ليطا غراف. هادوك خاصهم ترونسفيراو لي زوبيتو يقابلهم لان خاصهم الاكسجين، خاصهم بلوس دو ميديكامون، خاصهم بلوس دو سوان. داكوغ. اون فوا سي في غندوزو هادي شو كتسمى حقاش دابا حنا في المغرب شنو دايرين بوزيسيون دو ديفونس، ولكن لا بوزيسيون دو ديفونس ما خداماش. خاصنا ندوزو لاطاك. هاد لا استراتيجي اللي كنقول فيها بور موا سي اون بون استراتيجي بور لو ماروك في لو موين اللي عندنا، و سي اون استراتيجي d'attaque. On va réduire le taux de mortalité, on va augmenter le taux de guérison. D'accord. Qu'il y a un troisième point que je veux partager avec vous, c'est par exemple, puisque je suis originaire de Casablanca et vu que Casa est une grande ville et abrite beaucoup de monde, علاش ما ديرش دي فرونتيير انتر لي كومون بين الجماعات وتحط دي فرونتيير ريالمون، دي فرونتيير سيتادير اللي في الجماعه في المنطقه اللي ساكن فيها غيتقدى فيها، غيعيش فيها، غيدير فيها داكشي كامل.
شاك اندروا كاين فيه الحانوت، فيه المارشي، فيه بيم، فيه كلشي. يعني ما يحتاجش باغ اكزومبل واحد ساكن في الحي المحمدي غادي ديبلاصا حتى لسيدي معروف باش يتقدى. سا نا اوكان سونس. داكور. يعني ودي فرونتيير وما يخليوش لي بيرسون يتنقلوا بين لي كومين. كوم سا غادي اونكور غادي نزيروا على الفيروس، صافي غادي يتحكموا في لاماس ديال لي بيرسون. سيتادير وشكون لي بيرسون اللي يكون عندهم لو دروا انهم يمشيو سولمون لي بيرسون اللي خدامين. هذوك الناس تما راه كيديروا دي ساكريفيس ملي خدامين وسط هاد لا بونديمي، لانهم كيخليو ان لا غو ديال ليكونومي تورن، واخا تورن لونطومون مي الاد ليكونومي. دونك هادوك هما الوحيدين اللي غتكون عندهم حق انهم يديبلاصاو مي من الدار للخدمه. الخدمه للدار، ما يوقفوا ما يشرو ما يديروا حتى شي حاجه الا خرجوا على لا كومين ديالهم. داكوغ جو سي كو اون دوا موبيليزي بوكو دو موند، ولكن اون فوا غيداروا هاد لي فرونتيير وغادي تليميتا ديبلاسمون ديال بنادم، بزاف د الحوايج غادي تليميتاو لينا. اون بليس دو سا غادي نتحكموا بلوس في لا بانديمي. Bon, pour la fin d'avril ou là, le 20 avril, c'est-à-dire à détail de confinement, on a d'un point de vue personnel, et ça n'engage que moi, on va pas. Confinement, غادي prolonge, je crois, حتى لورا رمضان. علاش؟ لان لا استراتيجي اللي غاديين بها دابا، وفو كيفاش كنديروا باش نلقاو الحالات وداك الشيء، كتسناوهم هما يجيو عندنا انا ما كنقلبوش عليهم. دونك سي امبوسيبل اننا في 20 افريل نحبسوا. و اون بليس دو سا الطريقه كيفاش التحليل اللي تعطى علاش من 20 افريل غادي تحبس داكشي، اللي ان بور موا درت لي واحد لاناليز جاني انايا ايروني. في لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نبوبلي لكم التحليل اللي محطوط، وغنبوبلي لكم التحليل اللي درت، وغيبان لكم بان الا بقينا متابعين بهاد الاستراتيجيه اللي غاديين سافا جامي اون فينير. سيتادير غنبقاو اون فا تورني اوتور دو بو، سيتادير دون ان سيركل فيرمي. البوان A, le point B, on a عاوتاني نرجعو للبوان A. Un cercle sans fin. La prochaine vidéo, je vais expliquer exactement l'analyse que j'ai fait. J'espère que هاد la vidéo, je sais pas, نكون عاونت بها، je sais pas بغيت الماكسيموم دو بارطاج في هاد la vidéo، ويشوفوها الماكسيموم دو بيرسون. على الله توصل لكيلكان دو ريسبونسابل في وزارة الصحة ولا مسؤولين ولا شي حاجة، إلا بانت ليه ليدي مزيانة وكومون ديفلوبي، الا قدر يديفلوبيها احسن مني، ولا بغاو يتكونتاكطاو معايا نديفلوبيها معاهم. و جو سوي بينيفول باش نطبق هاد ليدي، ولا بينيفول بوغ نابورت quelle autre chose que je peux faire pour aider mon pays autant que marocain وكنخاف على المغرب. و دايوغ كاع لي بيرسون اللي في المغرب راه بينوا على ان لوغ سيتويانتي، وانهم كيخافوا على المغرب مالكي كاع ديك الهضره اللي كنقولوا وداكشي كامل. مي كاملين بغينا نشوفوا المغرب ينقز هاد المحنه هادي، ونخرجوا نتلاقاو مع حبابنا، وكل واحد يمشي لدارو، كل واحد يخدم مزيان، ونضحكوا ونفرحوا، باسكو فرونشمون لا في كوتيديان نو مونك. ولكن الا بغينا نرجعوا لها بالزربه، ونرجعوا ليها بزيرو بلوز او موان، ماشي زيرو ولكن نرجعوا ليها باقل الاضرار، خاصنا نلتزموا بالحجر الصحي ديالنا، ما نخرجوش الا الضروره القصوى. الناس اللي خدامين الله يحسن العوان، وتما راه دايرين دي ساكريفيس باش تبقى الاقتصاد ديالنا غادي كيدور مزيان، والمغرب ما يوقفش 100%. الدولة وعلى الرأس ديالها الملك محمد السادس الله ينصرو ويخليه لينا، داير بليسكو لامبوسيبل باش هاد لا بونديمي ما تزادش. و جيسبر يوصلوا هاد لا فيديو، و جو سي با جيسبر يوصلوا هاد لا فيديو ويكون دي بيرسون بلو زعما يكونوا احسن مني انايا، اللي يقدروا مازال يديفلوبي، ولا جو سي با تبان لهم شي حاجه اخرى ياخذوا منه معلومات، يديروا منه المهم غير بوغ ايدي. وانا جو سوي زعما توت وي و ديسپونيبل باش نديفلوبي او نعطيهم لاناليز كومبليت ديالي، ونعاونوا في اي حاجه كما بغات تكون. المهم جيسبر كو هاد لا فيديو تكون ولو نعاون بها ولو غير شويه. المهم بارطاجيوها ماكسيموم باش توصل لكيلكان دو ريسبونسابل، ولا كيلكان ولا ان اوتر سيتويان اللي عنده بليز ديدي عليا انايا، يقدر يبيرفيكسيوني، يقدر يزيد عليها، المهم غير بوغ ايدي. لحقاش نابورت كيل ايدي واخا تكون فريمون بانال ولا صغيره، خاصنا نسمعوا ليها، لان تقدر يكون فيها واحد ليور ديسبوار.
D'accord? Bon, نخليكم ونقول لكم merci pour votre écoute و désolé pour هاد الفيديو بحال هكا باسكو فريمون الغيرة والحرقة اللي شفت دوك لي فيديو ديال بنادم كيتعذب وكيدير هي اللي خلاتني ندير هاد الفيديو ونبارطاجي لي زاناليز اللي كندير حتى حاجة كندير مع راسي بيسكو حنا في هاد الكونفينمون ما عندنا ماشي ما عندنا ما يدار كنديرو دي تروك ومنها كتبقى تفكر كتقول كيفاش نعاون بلادي دونك باش نخرجوا من هاد الكونفينمون بالزربه والمغرب ينقذها ونادم يرجع لخدمته وما بقاوش نشوفوا دوك المآسي وجيسبيغ هاد التكافل بيناتنا اللي كاين يبقى ورا الازمه اونتر لي زوتوريتي و لو بوبل اي بوركوا با المغرب من ورا هاد الازمه هادي الاقتصاديه اللي تزاد الوعي يكبر و بوركوا با نوصلوا النيفو ديال لاشين ديال لو جابون في لا تكنولوجي في الميديسين في بزاف د لي تروك. Je sais que c'est pas facile, ولكن rien n'est impossible. Ou après je vais faire des vidéos pour expliquer tout ça. Bon, pour l'explication dès le 20 avril, le confinement, il va pas s'arrêter, la stratégie, le 2021 il va pas s'arrêter. À expliquer à la prochaine vidéo. Merci beaucoup. تهلاو في راسكم ويا ربي نجينا من هاد الأزمة اللي فيها حنايا وتنجي جميع المسلمين وتشافي المريض وترحم من اللي مات يا ربي آمين. أوفوار السلام عليكم.